عليكم بخير، مرحبا بكم في فيديو جديد نهار جديد. اليوم على العشرة غنمشيو لواحد البلاصه سميتها هواي، انا والدراري غنمشيو نتغداو تما لي الزهراء مالين السي زروق السي سعيد. احنا وصلنا دابا السي زروق. اش ما كيعوموش تمال. انا بتصور مع 200 درهم كيعوموا انا بتصور معاهم مع والله الا كيعوموا معاهم زكريا وحش انا بتصور مع سعيد سيلي باقي نمشيو للدلي. نسيتكم يلا تشوف اول قصر تاع السعودي اللي قلت لكم. هاد البلاصه اللي تيقولوا لها هواي كاينه مورا القصر. هو القصر بحر ناضي اش كدا بزرق وغار ود هذاك. ايه شو واحد الغار كيمشي خلاص عليه صور هو شوف هذا خصو النار ديالو بوحدو. هو الماء تقطع علينا اش كيدير. واو خاصك تبعد هنا. دابا 10 انا يلا وصلنا هما الدراري ليه قدينا البلاصه. كنا نمشيو لواحد البلاصه سميتها هواي ما مشيناش ليها. شوف البلاصه كي دايره زوينه. هذا اوطيل هو قعدنا قصر ليه هو البحر هكا. سير عمال القطيبه ود السعيد. صافي خوت ما باش ما تخرجش لي بعدا. زيد لا باش كتعمر لا ندخل لكم انا ناش فين طبعا. زكريا بسعيد وشا او سي سعيد كيشعل في الاخراج صافي قال هذا بارك الله عليك سي سعيد. دابا كنقادو باش نقصيو يلا شعلنا الفاخر. نهار زوين هذا. نطلع على القطيبه ولا لا باقي شيطير باقي شاط. هاي الشنطه ما تحبش خاطر ما تيتوصل داكشي اللي موراها يلا دور تشلل في خرات فراسي كتاكل الدق. علاش راه بونجور صحيحه بونجور صحيحه ولكن داكشي دابا والو. وكنتسناو دابا سعيد يشعل لنا الفخر باش نتغداو. ديك الساعه نضربوا واحد شي عويمه زوينه ناضيه البحر ناضي. شوف وا نضربوا عويمه بحال عويمه بحال عومه بحال المهم نعوم. ماشي ما وصلش ياك هو ما وصلش. مزيان كان مزيان.
هو طاب الغدا بابا صافي كل دابا يديك صافي كاش معلقه كاين اصاحبي جاب 5 5 6 اللي كاينين تاع المعلقه. عبي كيفاش دابا قلبو كياكل بوحدو 10 مرات. هذا بعقلو هذاك جوج بلاصه داروا لي والو والله الا هذا اللي كلا بزاف تحلف بالله وهذا نزل والله ما داش على الارض والله ايمان والله ايمان هذا والله ايمان هذا والله تيتامل هذا حضر البحر مرة الله مرة عامق اداج. يلاه خرجنا من البحر ضربنا واحد العومه زوينه اللي جا البحر وما دارش بها هكا راه ما عندي ما والو يخير خطي صهيوني يا ود هذاك بيس الدراري معكم الفريق تاع الشخصيان يا شي زرق سعيد صح خويا دابا الاسره نمشيو نقصو الدوزيام ميطا يلا نقصو يلا بابا اخي شو خيدو اش كدير كتاكل بلا بينا شو داكشي كيدير صح خويا صح زكريا نوض دابا الاسره نصافي علينا جمعنا حوايجنا الدار جدو الطريق مشاو للدار تسخن يا بصح الاسره من الصدار حكينا مع السي سعيد او ماي جاد. بغيت نقول واحد الكلمه مع كلمه ما تسمعوني ولا لا. كنهضر واحد التحيه للاصدقاء تاعي سعيد الشاين يوسف رضوان والملقب بالشكيره اللي هو الزميل تاعنا في الشارع العام. كنوجه تحيه كاع الناس اللي كيحبوني لا خديت خويا صاحبي عاش الملك. وبغيت نقول لكم بلي الدراري هذا راه ناضي والله راه ناضي والله وكيخدم مزيان والله ينصر سيدنا سعيد عطيك كلمه خدمه. والناس اللي سولوني فين جات هاد البلاصه جات حدا الدلافين. هاهي الدلافين في انزا حدا الحسن تحت تاع الحسنيه الدلافين وهاد الطريق سنوري ها هيك ليه صافي تقم عليك حيت ما مشيناش باقي لديك هواي واحد البلاصه متاع نقي ديال بصح الزرق. مره اخرى نمشيو ليها ان شاء الله. وي المعلومات التاريخيه سامع عشرة اليوم دوزنا نهار ناضي صراحه كنت نهضر معكم ولكن كان البرد بزاف. صراحه اليوم كان نهار ناضي مع العشران. الدري هذا هو الدري بيناتنا هذا اللي عقدناه اليوم مسك الله يحسن العوان. الدري سعيد الدري زوين الشلاضه الشلاضه النعمه ديال الله علي فريته صوري علي فريته علي فريته اجي شي نهار نجيو للدلافين اصاحبي نجيو للدلافين ان شاء الله. هو الدلافين ورانا الدراري مره صاحبي يديك هاد الدلافين افريقيا ان شاء الله. الدراري يوم يكون على خير ان شاء الله وحاولوا تابوناو جين. هيا الدلافين اللي قلت لكم هاي كيديروا زوين. غنجيو نمشيو نهار ندوزو النهار ديالنا زوين ان شاء الله. هايك الحسنيه هي القوات على الفلسطيني
اجي هو بقات وضع في السيناريو. لا قلت واش شي واحد اخر قالوا لي لو كيجيو كيتقواو الناس هنا كيتغدى كاين كلشي هنا الحوت كاين طاجين انزا. دابا نمشيو للدار ياك اميكو نمشيو للدار نتلاقاو في الطريق سلام. ودابا العشران يلا جيت عند الحلاق حيت طفى لي التليفون في الطريق من كنا راجعين، طفى لي التليفون حسنت ودخلت دوشت ودابا غنعس حيت متكدكين كاع بصح دوزنا نهار زوين مع الدراري. وكما العاده حتى الفيديو الجاي ان شاء الله تسناو شي حاجه تكون زوينه ان شاء الله. وبيس لكم على الاشتراك.